بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في لقاء جديد في قناتنا إتقان اللغة العربية. أيها المشاهدون الكرام، اليوم ستكون بداية جديدة للقناة، وسنبدأ دروسنا بتقديم بعض النصائح لتعلم أية لغة، ومنها اللغة العربية. النصائح هي: أولا، ابدأ بالسهل ولا تبدأ بالصعب. ابدأ بالجمل القصيرة وبالكلمات التي يكون معناها سهلا. ثانيا، إذا كنت تريد أن تتعلم اللغة العربية فاعلم أول قاعدة: اللغة العربية مشتقة. ما معنى مشتقة؟ اعلم: كتب، الكاتب، المكتوب، المكتب، الكتاب، كلها من كاف تاء باء. اصنع جملة بسيطة: كتب الكاتب كتابا. هكذا تكون قد سجلت في مخزونك اللغوي 3 كلمات: كتب، كاتب، كتاب. وأيضا قد سجلت جملة ذات معنى. وهناك مثال آخر: درس الدارس الدرس. كون جملة بسيطة: درس الدارس الدرس. أيضا قد سجلت 3 كلمات: درس، الدارس، الدرس. ثالثا، اسمع اللغة من أهلها. اسمع الإنجليزية من الإنجليز، واسمع العربية من العرب. هكذا تتعلم اللغة العربية بلفظها ونطقها، ويعتاد دماغك على سماع التلفظ والنطق الصحيح للكلام. ونكتفي اليوم على هذه الأمور ال3، وسنتلقى مزيدا من الأمور في لقاء آت إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.